اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اغفر ذنوبنا. إلهنا فرج الهم عن كل مهموم، ونفث الكرب عن كل مكروب. إلهنا من على دعائنا وفي صدره من الهموم والغموم والأحزان ما لا يعلمها إلا أنت يا ربنا. اللهم أذهب عنه ما يجد من الهم والغم والحزن برحمتك يا أرحم الراحمين.